بس كل من بعد عمرك. في شيء اكله؟ ايه على راس. لا بس لا على راس. في عندك شيخة اللحمة، زوايد اللحمة، بدك تكبهم، أنا ما في. ليش زوايد لحم؟ نطعميك لحم اللي عم ناكله نحن. نطعميكم الأكل اللي عم ناكله. ما معي مصاري. ما بدنا مصاري، حدا طالبك مصاري؟ استعمل كثير عن الله. شو جاي على بالك تساوي له؟ لا لا ما بدي شو ما هلا هدول 200 300، شو جاي على بالك اعطيني بعض؟ شو جاي على بالك؟ بعد عمرك معلمي مشان الله بوس اجرك، إذا فيك شو خليك اعطيني عم نروح فيهم مشان الله. لك اخي امي شو جاي على بالك؟ اليوم كل شيء غالي، ما بدك ما بدي كلفك، ما بدي كلفك. لك يا عمي خير خير الله، شو جاي على بالك انت؟ شو جاي على بالك؟ قل لي شو بدك اساوي لك؟ خلص اعطيني الشيخات هدول وخليني نروح. ما في شخط، ما في ما في شخط، اكل طعميك، شو بدك طعميك؟ هي 330 خالصين. شو جاي على بالك؟ سالك صيحة مجرمشة؟ والله ما شرحات، شو جاي على بالك؟ اللي بدك اياه ما بعرف والله. انت شو جاي على بالك؟ والله ما بعرف. ما بتعرف شو بدك تاكل؟ هي شو ساوي لك؟ هي ما بعرف شو هي. صيحة مجرمشة؟ اللي بدك اياه. يلا تقعد هون على الطاولة صب لك عيران؟ في؟ ايه تقعد هون ولا شو؟ طب اقعد على الطاولة هون هلا بساوي لك اكل وببعث لك عيران تشرب عيران. تعال صب له عيران تعال. الله يسلمك. ايه الله يسلمك. بدك شيء؟ بدك شيء؟ بدك شيء؟ الله يسلمك.